الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. اهدنا الصراط المستقيم صراط المغضوب عليهم ولا الضالين. ينصرن الله من ينصره إن الله لقوي. يا أبناء ديار الإسراء والمعراج كل فعل من الخير والقول والعمل إنك يا من الله أكبر. الله أكبر. كزرع أخرج شطأه فازره فاستقام. أفشوا السلام صلوا بالليل والناس نيام. وتأديب السفيه، إنسان السفيه اللي خلطها على اليمين وعلى الشمال. قولوا للناس حسنا، قولوا للناس كلاما طيبا. جاء رجل إلى الإمام الأعمش وهو يحدث، فقال الإمام لأحد التلاميذ: أولئك يسارعون في الخيرات. 13 من سورة آل عمران. رجال امام المنتزه عن ابي نزول ناس الدوس رجال امام المنتزه. والله واحد منا سيجتهد وعاص من الله اللهم بأيدينا إلى الحق يا ربنا ومولانا تقبل منا وإياك.